مولود. راني جاي، حاضر. خف خف. Tu as lavé le linge؟ شفت كلش، j'ai علقتو، j'ai mis tout dans l'étanche pour le sèche-linge هذاك. ايوا. و j'ai علقتو à côté radiateur comme ça pour La vaisselle درتها؟ La vaisselle كلش جبتها من الماشينه، j'ai tout rangé dans les tiroirs، les fourchettes، les cuillères و les verres درتهم في القجار الفوق. ومسحتهم؟ J'ai tout، والله j'ai tout essuyé. كلشي واجد؟ كلشي واجد، والله واجد كلش. واش ندير؟ زيد ندير لك، واش تحبي ندير؟ راني جيعانه. ندير لك petit déjeuner تاعك؟ ايه. ها؟ دير لي petit déjeuner. ايه. بصح عصر لي اللتشين فخيا. إيه، ندير لك كلش. عصرو. ايه، عصرو، قهوة وكاطو ونجيب لك كلش، دوك نعمر لك بلاطو. عمر لي ال plateau، attention مولود. خلاص. هيا خفي هيا. هنيت وجدت كلش، وجدت الصباح نوض بكري وجدتهم لك. السكر هنا، نكتب السكر هنايا، هاو العصير هنا، jus درتو هنايا، ال jus هذا في الماء هذاك، هات ندير لك السكر. لا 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 لا. نخلط لك، نخلط لك. لا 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 لا. نخلط لك. لا لا، انا ندير السكر وانا نخلط. donc كما حبيتي ندير لك، هاو جبت لك، هاو المقروط جابوا هذوك، هذو جيران جابوا لك المبرجه، هذه المبرجه في هذا الغرس داخل مختومه هايلة. بالتمر؟ اي، بالغرس، هي تمر دقله. اه. نقدر نروح القهوة انا عند نخلصوا شوية. كيفاه؟ قلت لك على القهوة عند صحابي لهنا تحت. لا لا، ما كاش قهوة اليوم. لعب دومينو معاهم برك ما. ما كان لا دومينو لا والو، ما تخلينيش نزعف مولود. لا لا، خلاص خلاص، ما تعيطيش ما تعيطيش. خاصك تديني لل marché. نديك ال marché ثاني؟ عندي les commissions، من بعد تديني عند la coiffeuse. كيف تعيطي لي في التليفون ولا كيفاه؟ تديني ال marché و la coiffeuse، ندير les mèches ونسقد راسي. ونستناك في الطوموبيل. وتجي للدار. نجي للدار. Tu ranges les commissions. Oui. Oui, tu mets dans le placard, dans le frigo. كل شيء خص يكون واجد. D'accord. كي تجي تعبيني. نجي نديك. كي تجي تديني خص كل شيء يكون يشعل. D'accord. صح مولود؟ هذا خلاص، كيما تحبي ندير ندير، كيما تحبي ندير ندير. هكذا. نخليك تشربيه. مولود. واش جميلة، واش جميلة، شنو ندير جميلة؟ خذ عليا البلاطو. خلصتيه؟ صاي خلصت. صح عليك، صح عليك، خلصتي، صح. خاف عاود تجي نحتاجك. ماني جاي، دوك نحط هذه البلاطو دوك نجي نجري. يعني جاي. عطلت عطلت يا مولود عطلت. نخسب حطيت البلاطو وجيت نجري. شنو ندير؟ نجيب لك المراية؟ لا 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 لا، كي نروح عند la coiffeuse كون عندها المرايات. نجيب لك ال rouge à lèvres، نجيب لك شنو نجيب لك، نجيب لك. ما تجيب لي والو مولود. انا قلت لك برك زعما نعاونك. قلت لك ما تجيب لي والو، اسمع مليح. إيه؟ كاين حباباتي. ايه. راه ما تجي. راهم جايين. ايه. واش ندير لهم انايا درك على حباباتك؟ شكون اللي طيب القهوة والحليب؟ إيه. نطيبهم انا؟ ايه. نوجدهم درك ولا كيفاه؟ لا لا، حتى يجيو حباباتي. D'accord، ما نخرجش من الدار. ما تخرجش من الدار، وانا نوجد راسي وتينا توجد لنا القهوة والحليب، وما تنساش لاتاي. التاي تاني؟ لاتاي تاني. القهوة والتاي. وال gâteau. ال gâteau oui، خلاص. كاين كاطو بزاف، كاين مقروط وكاين. خصني بزاف كاطو. كاين في من ما تحشمنيش مع حباباتي. لا لا لا، ندير نغدي كلش. allez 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 allez. Voilà. Au travail.